إله إلا الله وحده لا شريك له ولا شريك له ولا نظير له ولا مثل له ولا كفل له ولا غبر له ولا نظر له وحده بتوحد وتنور وتكرم وتلطف بالكمال وحده بتكبير وبتنوير وبتسوير وبتوحيد ذو الجمال وحده بتكبيرة وتنويرة وتصويرة وتسلية وتجربة وتشرفة بالكمال وحده بقدرته العليا وبنصرته اليمنى جملة طوبى في الكائنات وحده بوحدة وبعزمة وبقدرة وبندرة وبيسرة لا يزال وحده لا نعم له ولا سند له ولا فوت له ولا موت له وحده لا ولد بلد جلد ولد له ولا مولود له في الكائنات ثم نشهد سيدنا وسندنا وإمامنا ورسولنا وهادينا ومرشدنا وقائدنا محمدا هو أنورنا وأعلانا وأولانا وأزكانا وأطيبنا وأشرفنا وأكملنا وأحبنا وأعزنا وأعلمنا محمدا هو أنور الخلق وأطهر الخلق وأشرف الخلق وأكمل الخلق وأنور الخلق أحب الخلق أمد الخلق محمدا عبده ونبيه ورسوله ومحبوبه في الكائنات أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله